على من تعبر؟ انا ما اعبر لا عليك ولا على غيرك. انا صدام حسين اخو هدله واخو الشعب، انا مباشر وصريح. هسه انت متهم بقضايا شوف، قتل ابناء متهم او ما متهم، هي وبولة اي طفل عراقي. انا مو بحال العطف. عند الاعدام قندرة اي عراقي، اخاف من الاعدام. انا بس من الله خاف، ومو هسه الساعة عاد احنا يعني مو هسه هو يخاف ولا ما يخاف، احنا طلاب مدارس وما خفنا، طينا حياتنا شريناها لله سبحانه، واراد الله ان يبقينا احياء.